بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معكم أم بتول. جيتكم اليوم بطبق كاين بزاف عشاق البربوش اللي هو البوجغللو، كل واحد كيفاش يقول له. يلا نحضروا الوصفة مع بعض. بسم الله. حكمنا كمية من البربوش تاعنا او البوجغللو، غسلناه مليح بالماء سخون، ومن بعد درتو في باسينه. هنا ماما راهي تحضر فيه وانا راني نصور. درت كمية من القارص، قد ما ديروا القرص باش يتنقى معاكم مليح. نزيد نعاود نشلو ايضا بالماء سخون بهذه الطريقه. بعد ما شللته عده مرات، البوجغلول تاعنا راهو حاضر. كيفاش ولا الله يبارك عليه. وبلا ما ننسى كنت خليته ليله من قبل، يعني صومته. شريته انا، شريته من جابوا لي الزوج من الحانوت، يعني من المحل، ماشي مع لقطته وحدي. درت له كميه من الماء، درته في قدره كميه من الماء. درت له القرفه، عود تاع قرفه، ثاني زعتره ورند وشويه تاع قزبر وشويه كمون بهذه الطريقه. هذا الببوش يجي بزاف شباب، وشويه تاع الكمون مع كميه من الملح، ونديروه على النار يغلي حتى يطيب الببوش تاعنا. راهو طايب، نحكمو نصفيوه. هذيك الكميه تاع الماء نتاعو. هنا واحد الريحه ما شاء الله، زختو اللي يحبوه شهيتكم في الجنه ان شاء الله. خليته يتقطر مليح من الماء، ومن بعد حكمته ماما بكوردون، نحيولو كامل تجبديه كامل داخل الكوردون تاعك وتجبديه بهذه الطريقه. ماما هنا راهي توري لكم هذيك التحتانيه نحيوها، حاشاكم هذاك الوسخ نتاعو نحوكها كامل بنفس الطريقه. حتى بتولا راهي تعاون في ماما، ربي يحفظها وما يطول في عمرهم. انا في الحقيقه ما نعرفش نطيبو، ماما هي اللي مرفه طيبونا، صح يجي ولا اروع. جربوا على ضمانتي. حكمنا هنا شويه تاع الثوم وشويه تاع الدرسه. هنا بتول راهي تدق في الدرسه تاعنا. هنا كملت ماما نقاتو كامل بهذه الطريقه. الدرسه دقيناها، درنا لها شويه تاع الماء ودرناها في الطنجره بهذه الطريقه. درنا كميه من الكمون مع قزبر بهذه الطريقه. هنا راني نوري لكم في البوجغللو تاعنا بعد ما تنقى ولا اروع. هنا مازال ما نحينالوش هذيك التحتانيه نتاعو تاع الوسخ، حاشاكم. ها هنايا نوري لكم كيفاش تتنحى باش تفهموني مليح. قربت الصوره. ومن بعد في القدره نتاعنا درنا مغرف كبيره معمره من طماطم مصبره، شويه تاع الزيت، باتولا يتعاون. ندعلوها على النار تتجمر، خلطوا كامل المكونات مع بعض. ومن بعد نجوزوا البوجغللو نتاعنا نقيوه كامل كيف مازالها بتول ايضا تعاون فينا الطريقه. نقليوها مليح مع ديك الثوم وراصوص باش تجي بنينه. لازم تجي شويه حاره. درنا كاس معمر تاع الماء مسخون طبعا باش الماكله تجي بنينه، ودرنا البوجغللو تاعنا يتجمر. البوجغللو راه طايب، لاصوص تاعنا تكتك شويه، واحد 5 دقائق ماكسيموم 10 دقائق طفي عليها. واحد الريحه ولا اروع. نتمنى تجربوا الوصفه، خاصه عشاق البوجغللو لازم يكونوا حاضرين معنا. ولحقنا نهايه الفيديو. الطبق تاعنا راهو حاضر. هنا الا كانت عندك شويه قزبر تقدر ديري شويه قزبر. انا هنا ما يحبوش القزبر ولا نعناع يابس، تقدر ديري رشه من الفوق. شهيتكم في الجنه. نتمنى تجربوا الوصفه تاع اليوم. بلا ما تنساو تدعموا اختكم ام بتول بجيم، بارطاجيو الوصفه مع الاحباب والاصدقاء. وفي فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.